الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر عدد خلقه، الله أكبر رضا نفسه، الله أكبر زنة عرشه، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر عدد ما صام صائم لله وأفطر. الله أكبر، الله أكبر عدد ما طاف طائف بالبيت وكبر. الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر، صام له الصائمون، وقام القائمون، واستغفر المستغفرون، وأنفق الموسرون. الله أكبر، كم من عين لله تعالى باكية، وكم من جبهة له ساجدة، وكم من ألسن بذكره لاهجة. الله أكبر، كم انقطع المعتكفون في رمضان وترنم بآيات القرآن القارئون، واليوم خرجوا جميعا للمصلى يكبرون، ولشعائر العيد يعظمون، لا يرجون شيئا من الدنيا، وإنما يرجون قبول الله جل وعلا لأعمالهم، ومغفرته ورحمته، ورضوانه وجنته، وعتق النيران بإذنه جل وعلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. صمتم معاشر المسلمين شهركم، وأرضيتم ربكم، وحضرتم عيدكم، فأبشروا وأكملوا بجوائز الله جل وعلا. فهذا اليوم كما سماه نبيكم صلى الله عليه وسلم هو يوم الجوائز، لتوزيع الجوائز على الصائمين الصابرين المحتسبين الذين صاموا رمضان إيمانا واحتسابا، وقاموا ليله إيمانا واحتسابا، وقاموا بإذن الله ليلة القدر إيمانا واحتسابا، فسينالون في هذا اليوم العظيم جوائزا عظيمة من رب العزة والجلال، وأعظم بها جائزة الرب سبحانه، فهي جنة عرضها السماوات والأرض. أسأل الله جل وعلا أن يرزقني وإياكم ووالدينا والمسلمين جنات النعيم، وأن يجعلنا وإياكم ممن ينادى في الآخرة ادخلوها بسلام آمنين. معاشر الصائمين القائمين، معاشر من صام رمضان وقام ليله، اعلموا أن رب رمضان هو رب شوال وذي القعدة وذي الحجة والمحرم. والله جل وعلا أمرنا بعبادته في كل الأشهر وليس في شهر واحد، فكونوا ربانيون لا رمضانيون، فالعبادة لن تنقطع في غير رمضان، فرب رمضان واحد، ورب شوال وبقية الأشهر واحد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله. الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. عباد الله، اشكروا الله على ما حباكم من نعم عظيمة وآلاء جسيمة. أرسل لكم خير الرسل، وشرع لكم خير شرائع الدين، وجعلكم من خير أمة أخرجت للناس، فاشكروه جل وعلا على أنعامه، واشكروه على فضائله. أوجدكم من العدم، وأسبغ عليكم وافر النعم، أطعمكم من جوع وكساكم من عري. فوالله جل وعلا لو سجدنا له على جمر الغضا وحرارة الرمضاء ما بلغنا عشرا ولا عشيرا من عبادته. فاحمدوه جل وعلا على كل حال، احمدوه على كل ما أعطاكم جل في علاه. فالنبي صلى الله عليه وسلم قال: من أصبح آمنا
آمنا في سربه معافى في بدنه عنده قوت يومه، فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. فاحمدوه فهو جل وعلا سبحانه الذي يستحق الحمد، واشكروه جل وعلا ولا تكفروا النعم. فكم من أقوام كفروا نعمة الله جل وعلا فبدل أمنهم خوفا، وبدل قوتهم ضعفا، وبدل عزهم ذلا. أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا بياتا وهم نائمون؟ أفأمن أهل القرى أن يأتيهم بأسنا ضحى وهم يلعبون؟ أفأمنوا مكر الله فلا يأمن مكر الله إلا القوم الخاسرون. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمون، يأتي هذا العيد المبارك على أمة الإسلام، وأمة الإسلام اليوم مكلومة في كل مكان. أن اتجهت إلى الإسلام، أن اتجهت إلى الإسلام في بلد تجده كالطير مقصوصا جناحاه، مذابح ومجازر في بورما وأراكان، واضطهاد للسنة بالعراق، وحرب على الإسلام في الصومال، والمسجد الأقصى ما زال يئن تحت وطأة اليهود، وخلاف في بلاد مصر الحبيبة، وما زال أولئك النصيريون يعبثون في بلاد الشام تلك الأرض المباركة مجازر ومذابح لإخواننا هناك، ويأتي عليهم العيد وهم في دماء وأشلاء. أسأل الله جل وعلا أن يفرج عن أمة الإسلام في كل مكان، وأن يجعل عيدها عيدا سعيدا، عيد نصر وعز وقوة للإسلام والمسلمين. أبشروا أيها المسلمون، فإنكم تنتمون إلى دين عظيم ورب كريم جل في علاه، فأمة الإسلام منصورة، والله جل وعلا يأبى إلا أن يتم نوره ولو كره الكافرون. رغما عن أنوفهم سيستمر هذا الدين، رغما عن أنوفهم ستستمر شوكة الإسلام. يقول نبيكم صلى الله عليه وسلم: ليستمرن هذا الدين حتى لا يبقى بيت مدر ولا وبر إلا أدخله الله هذا الدين بعز عزيز أو بذل ذليل. عزا يعز الله به الإسلام وأهله، وذلا يذل الله به الشرك وأهله. فأبشروا وأمنوا، فإن الله جل وعلا قريب، ولنصره قريب بإذن الله. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيها المسلمون، إن منزلة العلماء في هذا الدين عظيمة، فهم خلفاء للنبي صلى الله عليه وسلم، وهم الذين حازوا ميراثه، فحملوا العلم وأرشدوا الناس لمصالح دينهم ودنياهم. ولذا كان احترامهم وتقديرهم وأخذ العلم عنهم مما يتقرب به إلى الله جل وعلا. قال سبحانه، قال جل وعلا: إنما يخشى الله من عباده العلماء. وإن اليوم مما يؤسف أمة الإسلام حقا ويحزن صدقا أنه صار بعض الناس يتطاول على العلماء ويسفهونهم، وخاصة فيما انتشر بين الناس في مواقع التواصل الاجتماعي التي بدأ يقزم فيها الصغار. أولئك العظماء الذين أثنوا ركبهم إلى العلم وأهله قاموا بإنكار المنكرات وقاموا بالذب عن هذا الدين، ونجد أولئك يتكلمون عن ذاك ويسفهون ذاك. ووالله لن تنجح أمة إذا كان لا يوقر لعلمائها ولا يقدر كبراءها. فوالله كما قال العلماء: إن من تكلم عليهم ومن هجاهم بالذنب ابتلاه الله قبل موته بموت القلب. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين،
إن من أعظم مظاهر العيد ما يحدث بين الأهل والجيران من التزاور والسلام وتبادل التهاني بالعيد، مما له الأثر البالغ على النفوس ونشر المحبة والألفة. وإن العيد فرصة عظيمة لتواصل الأرحام وتصل من قطعته زمنا طويلا، فالله جل وعلا رتب على صلة الرحم أجرا عظيما، فيقول نبيكم صلى الله عليه وسلم: إن الرحم تكون في جانب الصراط، فيقول لها الله جل وعلا: ألا ترضين أن أصل من وصلك وأقطع من قطعك؟ فتواصلوا معاشر المسلمين، وخاصة في هذه الأيام الكريمة أيام العيد السعيد. فالنبي صلى الله عليه وسلم جاء إليه رجل وقال: دلني على عمل أعمله بدي يدنيني إلى الجنة ويباعدني من النار. قال: تعبد الله ولا تشرك به شيئا، وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصل ذا رحمك. فلما أدبر قال عليه الصلاة والسلام: إن تمسك بما أمرته دخل الجنة. فاعلموا معاشر المسلمين إن صلة الأرحام مهما حصل من أمور دنيا خلاف لمال أو ميراث أو غير ذلك لنتركها وراءنا، ولنجعل هذا العيد عيد ابتسامة وفرح وسرور وصلة بيننا وبين مقاربنا في داخل المنطقة وخارجها، حتى يرضى الله جل وعلا عنا ونكون بإذن الله جل وعلا من الذين يصلون أرحامهم. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بكرة وأصيلا. معاشر المسلمين، في هذا العيد السعيد أمر النبي صلى الله عليه وسلم وأمر ربنا قبل ذلك بإظهار الفرح والسرور على إتمام نعمة الصيام والقيام. قال جل في علاه: قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون. ولما رأى النبي صلى الله عليه وسلم أطفال الحبشة يلعبون بالمسجد بالحربة يوم العيد قال: دعوهم، علم اليهود أن يعلموا أن في ديننا فسحة. وسعوا على أبنائكم ووسعوا على أهليكم وأكرموا أزواجكم، فزوجاتكم كان لهن جهودا عظيمة في رمضان المبارك في الطبخ وغير ذلك، فأكرموهن في يوم العيد وآنسوهن، عل الله جل وعلا أن يكتب لكم الأجر في ذلك. فقد قال النبي صلى الله عليه وسلم: دينار تنفقه على فقير، ودينار تنفقه على أهلك، وخير الدنانير الذي تنفقه على أهلك. فأنفقوا عليهم ووسعوا عليهم وأدخلوا السرور على أبنائكم وأزواجكم وأمهاتكم وآبائكم، فيوم العيد ليس فيه مكان للبؤس، وليس فيه مكان للحزن، وليس فيه مكان للشقاء، فهو يوم سلام ومحبة وإخاء وابتسامة. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. أيتها المسلمات العفيفات، إن المرأة إذا صلت خمسها وصامت شهرها وأحصنت فرجها وأطاعت زوجها فإنها دخلت من أي أبواب الجنة شاءت. واعلمي أيتها الأخت المباركة، أيا كنت، أما حنونا أو زوجة عطوفا أو بنتا رقيقة أو أختا حانية، إنك أيتها المرأة إن صلحت صلح المجتمع كله، وإن فسدت نسأل الله السلامة والعافية. فقل على الأسرة السلام. إنك أيتها المرأة الكريمة العفيفة المصونة مستهدفة
الشيطان وحزبه أعداء الإسلام يريدون إخراجك من بيتك لتكوني سلعة مبتذلة وآلة رخيصة تعملين في المصانع وتختلطين مع الرجال، وذلك والله ليس من شأنك، إنما أنت مربية للأجيال وصانعة للرجال. فالإمام أحمد رحمه الله خرج للأمة بعدما كانت وراءه أم عظيمة، والإمام الشافعي رحمه الله كانت أمه تربيه وتعلمه مع أنه كان يتيما وبيتا فقيرا، لكن كل حسنات الإمام الشافعي تصب في ميزان حسنات تلك الأم المباركة. فأصلحي أبنائك وقري في بيتك وكوني مع زوجك تكون لك خير الدنيا والآخرة بإذن الله جل وعلا. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر ولله الحمد. معاشر المسلمين، اعلموا أن النبي صلى الله عليه وسلم قد حث على أمر بعد رمضان، فقال: من صام رمضان فأتبعه 6 من شوال كان كصيام الدهر كله. فصوموا هذه الستة المباركة وكونوا ممن يصوم الدهر بإذن الله جل وعلا، وأكملوا ما بقي لكم من رمضان إن كان عليكم قضاء، ثم صوموا 6 من شوال. فوالله إن المؤمن لا يحزن على فراق هذا الشهر الكريم، لكن عزاء المسلمين أن هذه المساجد فإنها لن تذهب، وذلك الدعاء لن ينقطع، وتلك الصلاة لن تنقطع بإذن الله، والصوم مفتوح في كل عام. ولا تكونوا كالتي نقضت غزلها فيفسد الإنسان ما أصلحه في رمضان، وتأتي عليه أيام العيد فيفسد الطاعة بالمعصية. فانتبهوا أن تفرحوا بمعصية الله جل وعلا، افرحوا بطاعة الله واهنوا بعيدكم، وافرحوا بما أعطاكم الله جل وعلا ومن عليكم من إتمام الصيام والقيام. أسأل الله جل وعلا أن يتقبل صيامنا وقيامنا. اللهم اجعلنا ممن صام الشهر واستكمل الأجر وأدرك ليلة القدر يا رب العالمين. اللهم اجعل من حضر عيدنا في هذا المصلى المبارك أن يخرج وقد بدلت سيئاته إلى حسنات. اللهم واجعل من حضر عيدنا هذا اليوم من عتقائك من النار. اللهم اجعل من حضر عيدنا في هذا اليوم ممن قبلت صيامهم وقيامهم يا رب العالمين. اللهم اجعل هذا العيد المبارك عيدا للصفح والسمح والتصالح بين المتخاصمين. اللهم اجعل هذا العيد الكريم عيد عز ونصر للإسلام والمسلمين. اللهم اجعل هذا العيد عيد أمن واستقرار في بلاد الإسلام قاطبة يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا، أصلح أئمتنا وولاة أمورنا، وفق بالحق ولينا وإمامنا يا رب العالمين. اللهم من أرادنا وأراد ولاتنا وعلماءنا وعقيدتنا بسوء اللهم باشره في نفسه ورد كيده في نحره يا رب العالمين. اللهم احفظ إخواننا المستضعفين في كل مكان فوق كل أرض وتحت كل سماء. اللهم كن لإخواننا المستضعفين في بورما وفي الصومال وفي أركان وفي العراق وفي فلسطين يا رب العالمين. اللهم أعد البسمة لإخواننا في مصر يا رب العالمين. اللهم ألف بين قلوبهم، اللهم احقن دماءهم، اللهم آمن روعاتهم يا رب العالمين. اللهم واجعل عيد إخواننا في بلاد الشام عيد عز ونصر وهزيمة لأعدائك يا رب العالمين. اللهم اقسم ظهر بشار يا حي يا قيوم. اللهم افرح المسلمين في هذا العيد بهلاكه وهلاك الطغاة يا قوي يا عزيز يا ذا الجلال والإكرام. سبحانك ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، وكل عام وأنتم بخير، وتقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال، وأعاده الله علينا أعواما عديدة وأزمنة مديدة يا رب العالمين. صلى الله وسلم وبارك على نبينا